تدونيش المخزن. حاول على روحك، هذا اللي نقولها لخويا. والله يا المخزن ما يرحمك. غير هاد الطلعة هنا في ال live هنايا، خاصة تواجد العصابة كاع راها هنا، الماحي، مدارة، دانيال، ياسين، كاع راهم متواجدين هنا. والله ما تكمل على خير. لربما بالك دير live لروحك وتهدر بالك وما تسلكش، فما بالك طالع عند اعداء الوحدة الترابيه. والله ما نخاف بهم، نقسم لك بالله. حيتاش علاش؟ الثكنه العسكرية ديال بني وكيل، المخازنيه، ال FA، génie، JEC، ال premier بيسيف، كاع العسكر كاع complet كيمشيو للحمام البار. عندكمش الحمام في الثكنه العسكريه؟ كاع كتهودوا الحمام بن قاسم. واش كديروا تما؟ حنا عارفينكم، خدمنا، كنت نخدم انايا عساس ديال الواطا parking. واش كنتو تجي ديروا تما؟ انت يا خويا كولونير ما عندكش chevaux في الدار، انت يا adjudant ما عندكش chevaux في الدار، راك جاي راك تما باينة الحوايج. جيبوا لنا المعلومات ديالو الكولونيل هذا، جيبوا لنا. دانيال، هذا سوق الغزل 20 درهم مكمشه. اشوف. 20 درهم انا مكمشه مداري ودوز. انا مداري نغسل له اللوطو، مسح اللوطو، حمام. هذا ميت لي هذا، بغيتني نعطيك الرقم ديالو نعطيه لك. اوه، هادي عفسه الشابة. اروح نعيطوا له دروك في ال live. ارسل لدانيال في ال privé، نعيطوا للكولونيل. والله ارسل، حتى ارسل. نصيفطه لك. ارسل. أرسل. نوضو يمك يمه. موضوع. خليكم معايا كيما هاك، غادي نمشي لل privé. رانا هنا نعيطوا للكولونيل. mon capitaine سنيلي لاكي. واسمعها، هذا سوق الغزل، هذا سوق الغزل جاي في الشارع. هذا سوق الغزل 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم مكمشه. صافي رانا مجاورين كباري وخلاص به بالرقاصات تاعو وخلاص، نيشان والله. ابعثنا حرقنا ليه الواتساب الليل نوضوه نوض. الوجدي واش عنده طوموبيل؟ واش عنده طوموبيل الوجدي؟ خليه يبعث لك ال numéro، نوضوه دروك في الليل. قول له نوض، سرقوا لك والله الطوموبيل. والله نوضو يمك يمه، normal عادي. شوف الوجدي، على بالك انت الوجدي، والنهار اللي تنقبض تخلص تاع الحقيقة تيفي وتاع ريان وان وتخلص تاع عدلان وتخلص طلعان بوسماحة وتخلص طلعان. ياسين، ها ماشي القرعة الخضراء، ها البوطه، البوطه، البوطه اللي وريتها لبوسمعه، هذيك البوطه. الرقم الاول اللي غادي نصيفطه لك يا دانيال، الكولونيل تاع الجدارميه عنده طوموبيل Ford Fiesta، غادي نسكانيها ونصيفطها لك. هيا روح ابعث ابعث، نعيطوا ليمات يمه. ددي حلوت كما قالها عادل امام، هذا وين حلات، هذا وين بدات. هاي حلات، هاي حلات. راني صيفطت لك بعدا، هذا كولونير تاع كولونير عند في الاخر في القشله ديال ال premier بيسي نتاع الحرس الحدودي، عنده طوموبيل Ford Fiesta. دانيال يقول له والله لا غير بغينا نسقسيو عليك، رانا live. اتهلا اتهلا، راني في طوموبيل، انا راني في طوموبيل، اتهلا بوسماحة، راني بعثوك. بعت. راني بعثولك، دير 212 الاول. اقول له نتلاقاو حدا حمام البركة، راني محتاجك دروك. وشو شي يقول لك؟ غادي يقول لك نجي عندك إيه. دروك. بصح خاصنا numéro واحد من اوروبا ولا واحد من خوتنا اللي يقدر، انا ما نقدرش نعيط له بالواتساب تاعي. انا راني شاي تليفون واحد، deuxième ما راهش عندي، سما لو كان نعيط له ما نقدرش نعيط له انا بتليفون واحد. شمسو تقدر تعيط له. هيا طلع شمسو، طلع طلع. ها هو شمسو يقدر، باغي هكا في live نعيطوا له في live نهضروا معاه. نهبط إلا كاش انا ونعاود. Normal normal، l'équipe normal، نعيطوا له normal عادي كاع. واسمع، رانا معاك، عيط خويا. خويا بدون حدود، غادي نطلع الاخ اللي يعيط ونعاود نطلع. معليش معليش معليش، يونس يونس معليش خويا، بصح طلعني يا طلعني. نطلع خويا، راه شاهد عليا 1700 واحد. مرحبا بخويا. انا جندي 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 من كتيبة. مرحبا بخويا، الله يعطيك الخير، تحياتنا. الله يحفظك يونس. اطلع شمسو بعدا نعرفوا اذا خونا جزاء، خونا راه داير drapeau تاع l'Algérie وكاع. لازم حساب، لازم له numéro اوروبي. ال problème كيفاش نعطوه ال numéro يونس؟ والله خلي الناس في ال privé. خلي الناس كاع خوتنا غادي نعطيو ال numéro ايه. غادي السلام نهضر عليكم. وعليكم السلام شمس، وجد الواتساب. انا واجد، هات هات. وشوف خوتنا ما تعيطوش دروك، خليو شمسو يدير معاه مكالمه، نهضروا معاه في ال live، ومن بعد لا بغيتو تهبلوه هبلوه. هات هات واتساب. صحيح، دير صحة plus 212. حي عليا. 600 663. ايه. 600 600. ايه. 891 891. مريقلي. ديرة haut-parleur. هيا، وفوت. هيا. ديرة haut-parleur وفوته لي نهضر معاه. ايا OK، شعل شعل في bien، شعل انا دقيقه، شعل في bien. اشوف، اقول له روح نتلاقاو حدا حمام البركه، وانت راك باغي تبيع l'auto Ford Fiesta، واش انت ديال ال gendarme؟ numéro مغربي. ديرة haut-parleur وفوته لي ديرة. ايه، شعل في bien خويا، اسمعها برك. هذا مخزني، هذا رخيص طحان كولونيل، قال لك هي جدك. الفون يا اسمع. هذه اثنين. ارفد يا الطحان ارفد. الوجدي يحل المايك، هضر معاه انت باش ما يتحلبش اذا كاش حاجة ولا دوك نهضر معاها. لا. أنا دابا لا هضرت معاه انايا غيديني للحبس، فهمتي؟ يعرفوا يعرفوا يعرفوا. خلي انا نهضر معاه، خلي انا نهضر معاه. الو. الو، وعليكم السلام ورحمة الله. الكولونيل ديال المخزن. أكان تواصل معك على ديك ال Ford Fiesta إذا راك تبيع فيها، راني عند الحمام ديال البركة. دابا انا متواجد عند الحمام ديال البركة. اسمعوا، كب عليك كب عليك، كيف عرفتك؟ عاود له بصح ديرة haut-parleur وقدمه عند الميكرو، ما كنتش نسمعه مليح، ما كنتش نسمعه مليح. اشوف، اقول له انايا فاصل. يكلم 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 يكلم. عرفتني؟ الو. يكلم دقيقة. كتسمعني؟ شكون معايا خويا؟ ما عرفتش. ها معاك سيد احمد، سيد احمد، راني عند الحمام ديال البركة. والله خويا ما عرفتك والله. السيد احمد نسيب الحسين. مرحبا، ما عرفتش. ها هو اللي قيد لي النمرة ديالك وقال لي راه عنده السيارة Ford Fiesta كيبيع فيها. لا لا خويا، لا ما عندي لا سيارة لا والو. كتسمعني؟ كوبا كوبا، كيف ما عنديش السيارة. ما عندوش السيارة، ما عندوش حاجة اخرى زعما في الدار. لا لا لا. هو شقلاوي. دقيقة دقيقة خوتي، خلي عاود صوني له، عاود صوني له. اشوف شوف، اقول له معاك فاسكا sécurité ديال المخازنيه. او عيط. الو. هاي coupé ولاد الحرام. راحنا ما طيحنا له يا بوسماحه، الله راحنا. انا غادي نقول لها من ما عندكش فورد فيستا اذا عندك اختك. باغياتها بوسماحه. اسمع. عاود صوني له. هاي يكلم، يهدر. اشوف باش تسكت له قلبه، قول له راني في ال brigade تاع الجدارميه اللي en face الطريق الفارابي، راني نتسناك تما. نكلم بوسماحه. راه occupé. انا نكلم فيها كيف نقول لك. OK خوتي، ديروا لنا غير mute باش الحس ما نسمع. هاو معك. الو. كيفاش قلتي لي باش كيفاش حدا la brigade؟ كتسمعني؟ راني حدا la brigade ديال قصر المراديه، كتعرف قصر المراديه؟ وسير مالك، شكون معايا بعدا؟ ما عرفتكش اخويا. يا معك صديق الملك ابو زعيتر. ايوا سير، هاد الهضرة ندير مسجله لك وانا مقيد ما كنتش. يا صديق الملك ابو زعيتر كيتكلم معاك وكيتحداك، راني دابا متواجد قدام حمام البركة ديال وجده. اقول له عطاني نمرتك مهدي. coupé هاو كب حبس. اي ما سمعتيش، وقال لك كلامك غادي نقيدو، قال لك كلامك غادي نسجلو. عاود له، عاود له. ابو سماحة قال لك انا مقيد كلامك، غادي مقيد ونحاسبك. ابو سماحة باش تسكت له قلبه، الكولونيل الاخر اللي في l'inspection، قول له عطاه لي النمرة، عطاه لي مهدي الرحيوي. انا نكلم، انا نعيط. الو. عيط لي بنمرتك، ماشي واحد يطلق لك الخط، عيط لي بنمرتك. هكا تعرف الكولونيل مهدي الرحيوي؟ كولونيل مهدي الرحيوي. مهدي الرحيوي، وا انا تابع المهدي الرحيوي. ما عرفتكش اخويا، والله ما عرفتك. تقدر تنقل عندي الحمام البركة دابا متواجد في وجده. انا راني في وجده دابا حاليا، فين انت؟ كتعرف الفارابي؟ الفارابي، اه. اش من بلاصة تساعدك؟ انا كاين دابا في مرجان، شكون انت؟ شكون انت؟ علاش بغيتيني بعدا؟ تقدر تتنقل عندي عند la brigade ديال اللي قدام الفارابي. علاش؟ كنقول لك نسيب مهدي الرحيوي. نسيب مهدي الرحيوي. مهدي الرحيوي ديال la brigade ديال الفارابي. مالو مهدي الرحيوي؟ تنقل عندي دابا وغتفهم شنو كاين، راه كاين في ام الشباب ديال وجده يتفاهموا على داكشي اللي ما كيرضيش الملك. مرحبا، ولكن انا راني بعيد على تما، انت فينك دابا انت بالضبط؟ دابا هذا الامر هذا كيهم الوطن، راني نقول لك راني مبعوث من عند الكولونيل مهدي الرحيوي ديال la brigade ديال الفارابي. تنقل عندي مباشرة، راه عندي معلومات كتهمنا، راه كاين فئة ديال الشباب كيحوسوا على داكشي اللي ما كيرضيش الملك. شنو هو هادشي بالضبط؟ تتنقل عندي مباشرة وراني مقيد المكالمة، وإذا صرا انفلات أمني ولا أي حاجة كتضر الوطن غنبلغ عليك للكولونيل مهدي الرحيوي، اللهم إني بلغت. وسير الله يسهل، خلال حتى المهدي الرحيوي ديالك. غتنقل عندي مباشرة ومسؤول على الكلام ديالك، المكالمة راها مقيدة، اتحمل المسؤولية. Coupé. مخابرات تاع المروك يا سبي. كان في مرجان، قال لك راني في مرجان. واش داني واش داني وخاف، واش خاف. داني. ويتوسوس قال لك وقيلا راح ينقلبوا على الملك ويبدوا بي انا الاول. زيد كولونيل يا الرب، ماشي capral، capral chef، sergent، adjudant، adjudant chef، عباك باش تلحق colonel، colonel يتمسخروا به في شوف. لا اله الا الله محمد رسول الله. ديك المخابرات حول ولا قوة الا بالله، والله ما تلقاوش تهضر. بوسماحة انه كان قلت له رفد ديك خابه وهرب. لا عمري ما شفت الدولة تخاف. انا اسمع، هذا يخدم في الامن ويقول له روح ويقول له وين نجيك وين نجيك. اسكت اسكت. عيط عيط دقيقة عيط. الو. ارفع الصوت ديالك، ارفع الصوت ديالك، ما كنسمعكش. وجدي عندي هنا مرجان. راك متواجد في المرجان، وفينك انت حاليا؟ فينك حاليا؟ مرجان. في المرجان. الو. وكنسمعك أستاذ. كتسمعني؟ كلمة سر، كلمة سر من فضلك. روميو. Coupe coupe. ويك ويك عباد الله، ويك ويك. شوف شوف بوسماحة واللي صوني له وقول له اسمعني، قول له راه هذيك، قول له هذيك الحشيش اللي دوزتوها في الطريق ديال طريق بني وكيل، قول له كاع هذوك ال groupement رحنا مسجلينهم، قول له في الخرجه ديال بني وكيل عند السبيطار. لا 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 لا، قول له، لا قول له تويسنت، تويسنت، قول له جيت تويسنت. عاود له، عاود له شمسو. دوك نعاودو دوك. عاود له خويا، عاود له. بيتوه قاعد له. الله ريبه تاعك. ما حديه شوية وجيبوا بوسماحة، خرجوا دخلوا لبرا ديروا. انا نتكلم انا نتكلم انا نتكلم انا نتكلم. الو. وراه مشيو، راه مشي وقت البساله الشريف. كان كلمك على امر خطير، خطير جدا. راه مجموعة من الشباب، مش مجموعة من الشباب كيتفاهموا على داكشي اللي ما كيرضيش الملك وكيضر بالوطن ديالنا، حيت راك تشوف الاوضاع حاليا، الهروب ديال الشباب والاعلام كيتكلم. هرب هرب. اشوف غير تجبد الملك يقلع الطحان. اشوف اولي قول له غادي نصيفط التسجيل ديالك l'inspection في الرباط، غايقول لك اسمح لي يا الشريف. دقيقة دقيقة ذاك دقيقة دقيقة، انا قمري ثاني دقيقة. دقيقة خوتي. والله راه يجونا، اسمع، يجونا غير اللي يزيد يتعب لي يسيح. السيد حكمته القلعة. دقيقة خوتي، راه يعاود له باش انا مفشله. اهضر معاه الوجدي. يا حيد عليا فوته. ايه دقيقة دقيقة، نعيط بتليفون اخر كاع، هذه خاطر بتليفون واحد. الوجدي الوجدي ديه لكاش بلاصة بعيدة، مشيه مليح. غادي نمشي. تعبوا بالمشي. اديه مجيت تويسنت، اديه مجيت تويسنت. اسمع دوك تلقاه هارب مع جماعة سبتة. راح نعيط بتليفون اخر. عيط له، عيط له، انا غادي نهضر معاه ما تخممش. OK. مرة. الوجدي كي تشوف شمسو فتح المايك عرف باللي رفد عليه، هذا هو الكود اللي نديروه باش ما يسمعش الحس معانا وصاي. فهمت انا علاش الجماعة كاين اللي مقلقين من تحت. normal خاوتي، هذا مخزني كلب هذايا. كولونيل تاع المخزن normal خرجوا به. خوتنا كيما ما نبغيوش نمضر نفوسنا، ما نبغيوهاش لخوتنا، غير كونكم هانيين و الخوت حنا باش طالعين مع بوسماحة عارفين واش كاين، هي الله يحفظكم بصح عارفين واش كاين. الوجدي c'est bon، normalement راها. الو وشنا؟ الو. مازال مازال. شوف في ال profil تاع شمسو، كي تشوفه قلع المايك عرف بلي هذاك الكلب رفد. انتبه لل profil تاع شمسو، راه داير المايك، كي تشوفه قلع المايك عرف بلي رفد. دقيقة بالك، دقيقة بسمعها نعيط بتليفون آخر كاع. معليش عاود له غير بالاول باش يرفد. ما بغاش يرفد هذا، نعاودو نجيبو واحد ما حبش يرفد صوت، إيه، نعيط بال numéro آخر، صوت ما حبش يسمع مليح. معليش دروك نجيب لك نمرة أخرى، صبر. نزيدو له هذا. نعم. انا حكلم بسمعها، سكروا mute. سكروا mute، سكروا. ما حبش يرفد. عاود له، عاود له الزوج. راه يتصل بالاستعلامات معانا انا العامة. العياشه باينة باللي عيطوا له وقالوا له. المخزن. نمشي نجيب النمرة ديال الزوجة. ما يزيدوش تمدوا النمرة هكا في ما تمدوش، شوف جيب الزوجة، عيط، ارسلها الشمس مباشرة في ال privé. إيه، ما يزيدوش بعثها لي، تمدوها. بعثها لي، انا بعثها لي. الثاني. لا ما حبش يرفد. وسمعها باش تجي مليحة، لا بدلتو ال numéro الثاني دير l'indicatif تاعهم، l'indicatif تاع la police تاعهم. ما حبش يرفد، اسمعها. ما حبش يرفد. رسمي واه. العياشه عيطوا له باينة، هما déjà بداو يدخلوه. كاين كيولي abonné جديد هذا بوسماحة. يا اخي، يا اخي، يا اخي زريبه، يا اخي. لا، لا، يا اخي زريبة. زريبه. بوسماحة. اسمع، كولونيل يا صاحبي. جبنا كولونيل، جبنا الرقم ديال الكولونيل ديال ال circulation بمدينة وجدة. لمن صيفط الرقم؟ صيفطه لدانيال، دوك هو صيفطه لشمس. زيفتوني، زيفتوني. دوك ندخل ب compte خلاف. دانيال، دوك نبعث لك ب compte خلاف، قبلني فيه. OK. قول له، شمس، وقول له اسم ال compte الخلاف، يعود كاش واحد دوك يبعث له sur place من العياشه هنا. راني صيفط لك. دوك ندخل دوك. طيب. وراح. معاكم انتم العياشه، الواحد يدير حسابه لكلش. شوف سمعونا الاخوان، كاين اللي يهضر معاه يقول له السلام عليكم، فتحي circulation، يقول لك مرحبا، قول له دير شدوا لي واحد الطوموبيل عامرة بالحشيش واش نجي عندك الحي السلام، كيفاش نديرو باش نترانجاو؟ فتحي تاع circulation. فتحي circulation. يا حاج اما خير العرس بتاع بكري ولا بتاع وقتنا هذا؟ الا قال لك شكون اللي عطاني النمرة، قول له عطاها للاخر، عطاها للقبطان ديالك نتاع سونترال حسن. انا جاي ال live دقيقة برك، اسمح. ما بوسمح انت اخترقت ال sécurité. قال لك بوريطه. بيغاسيس تاع تيك توك، السلام عليكم. بيغاسيس تاع المروك. الوجدي يهضر مع انت direct. روح معليش انا نهضر معاه. شمسو نبعث لك ال numéro، انا بعث لك ال numéro شمسو. شوف شمسو، شوف تعرف نديرو الكوتش هو باش ما يتحلبونا ما كان هادي. غادي الوجدي يقعد يعس الحساب نتاعك، دير المايك، كي تفتح المايك نعرفوا باللي رفد عليك باش الوجدي يهضر معاه مباشرة. الوجدي دروك عينك على المايك نتاع شمسو، كي تشوف شمسو قلع المايك عرف بلي هذاك الحمار رفد عليه. وجدي يبدا يرجل طيح له. ما يطيحلناش بطاطا خشينه. انا نقول في ال live تاع بوسماحه سي محمد احترم روحك. السلام عليكم. وعليكم السلام. بيغاسيس بيغاسيس. ايه. نوجد له هذه. شمسو لحقك ال numéro يا اخي. دقيقة برك. OK ماشي مشكل. احنا اللي اسمع ال numéro تاع ولي العهد نجيبوه normal بسمع. انا ني باغي نسقسي الوجدي، ما عندكش ال numéro تاع سلمى؟ جيبها ماشي مشكل. دانيال دانيال دانيال. oui خو راني نسمع. انا بعث لك abonné. انا بعث لك درك. انا بعث لك دوك، انا بعث لك. انا بعث لك في compte خلاف. اصبر شوف. واسمك مش تاعك لا. شنو نقول لك؟ اسمه ايهاب ك 07. ايهاب اصبر شوف دقيقة نقاري برك. ايهاب قلت نقلب جد اللوطو. اصبر شوف دقيقة. شاعل VPN. لا خلو الوجدي يقول له على المداخلة تاع الحشيش، يقول له شدوني بالسيارة تاع الحشيش. لا انا غادي نهضر معاه مليح، نتوما غير ديروا بلعوا غير الميكرو. سلي اصبروا دقيقة برك نشوف بلاصة نقاري فيها parce que راني نسوق. اصبر دقيقة. الشمسو شوف لنا غير بلاصة ما يكونش فيها الضجيج، ودير تليفون haut-parleur وقد ما عند تليفون deuxième. هاي مريكا خويا. الوجدي غادي يديونا في العماري انا وياك. اللي راني نشوف فيها. والله هذيك البوطه الوجدي، والله هذيك البوطه. والله يونس غير الاولاني هذاك غريبات اليوم يخمم. هادي ابو سماحة وياك ملي بوسماحة. حنصونيو ابو سماحة ملي حنصونيو للكوميساريه تاع وجده. لا لا، هذا انا مانيش مصوني commissaire، راني مصوني ال première circulation directe. هادو الارقام الشخصية نتاعهم. الارقام الشخصية ونقدروا نتفاهم معاه هنايا على الرشوة ولا نشوفوا واش نديروا ولا نديروا الحل. غير الحل اللي كاين، غير الحل اللي كاين. تقول لها الوجدي، اقول لها عندي واحد الدرون طاح لي، واحد الدرون طاح لي وباغي نجيبو ونطلع فيك. شوف التخصص، نهضروا على التخصص مولين الدروم عاوتاني نتاع الاستعلامات العامة عندي نوامرهم. نهضروا مع هذا نتاع ال circulation، هو اللي متخصص في المخدرات وفي هما اللي يضربوا الرشوة. اسمعها كل خطره تلقى عندك وجدينا. راهي اسمع بوسماحة، راهي alerte عند المخازنيه دوكا من تحت. وجده راها نايضه. شوف كاين النمرة ديال الكولونير تاع ال gendarmes، كاين الكولونير تاع مخازنيه، كاين ال colonel circulation، كاين النائب وكيل الملك، الوكيل العام، كاع كلشي راه كاين، كلشي حاضر. خليهم من بعد هذوك. لا دانيال خويا كل يوم واحد. اصبر دقيقة، والله ما لقيت وين نقاري، راني في l'autoroute ما لقيتش وين نقاري، وراهي تعرف 2 تاع الصباح on sait jamais شي واحد يلصق ليا من اللور. اصبر دقيقة باش نشوف وين نقاري ولا. معليش معليش، دبر station، السلامة هي الاولى. اسمع شمسو ولا شوف، احبط، راني بعثه لك في ال compte هذا اللي راك به، احبط سجل ال numéro عاود طلع. هيا OK. حول حول كولونيل، حول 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 بوسماحة معك. هبط السيد. لا راه قال له دانيال هود. لا هو خونا نسيته انا، نطلع الاخ بدون حدود نسيته. كل شيء راه يتفرج وساكت قلب الحلقة الاخيرة. هذا الحلقة بوسماحة، اسو دوك يطلع بوسماحة، دوك يطلع. الله يعطيك الخير عمي مصطفى، بارك الله فيك. اكتب تعليق، اكتب تعليق شمسو بنفس الحساب يا. انت علاش حنا كنا نهضروا على كرشنا وقال لك نتوما بركاكه ديال les Algériens، غادي نوليو نبركو في ال live. وجدي وجدي انا معاك. حموشي خليه تا لا والله لا تثق بالله دانيال، اقسم بالله لا عندي نمرته الخاصة. هم بعثوا لي تاع الحموشي يا جماعة، معليش الحموشي ماشي خلي اليوم. خلي هاد الحموشي نكبروا به، حموشي نديروا له live الروحه يستاهل. او رجع وين راه خونا شمسو؟ الحموشي تاع الخميسه بوسماحة أول ال week-end. او جا خونا شمسو، اختارنا غير بلاصة ما فيهاش ضجيج شمسو، وديرها haut-parleur وخلينا ندقوا الملح. ايوه OK، انا حكلم. دير بلا ما دير ال mute، الوجدي يقلع ال mute وجد روحه. راني واش ما تخممش. اسمع مليح. مليح مليح. طلع الكاروات شمسو دارك في الباطل. تاكدت باللي راهم معاك ويتفرجوا فيك اخويا بوسماح. والله ما حبش يرفد. نعاود. ايه قال واسمه الوجدي هضر ال poste تاعو، كان ما هضرش ال poste تاعو وجدي. معليش زيد عاود له وحده، زيد عاود له وحده معليش. عاود له شمسو يرفد بلا حسام ولا حرق الراس تاعو كاع. يرفد. يصوني ياهو يصوني. ارفد نحرق الراسه تاعك. والله الا راه يتفرج فيكم هنا. الا راك تسمع فينا رفد الفرخ. كما يقولوا العياشه كانت حداك ترفد لنا. تحداك تجاوبني. معليش خلي هذاك ال numéro، نجيب numéro اخرى دقيقة. صايب بصح ما تهضر معلومة. معليش ما تهضرش معلومات برك. ركز يا الوجدي، ركز يا خويا، ركز. ياسين انا نعيطوا لولي العهد، ولي العهد تاع المروك انا نعيطوا له. هو عيط، اتصل الليلة نخلو المخزن نايض فايق. مخابرات تاع شكوبي. عجبني كي قال له كولونيل ديال ال gendarmes، قال له واه تفضل. يا اخي. السلام عليكم. السلام وعليكم السلام ورحمة الله. ديزاد تحياتي لك. اهلا خويا. انا يونس خويا، واش راك لاباس؟ والله الحمد لله، تحياتي لك خويا. تحية ليك وللجماعه كاع اللي راهم معاك. الغالي ربي يحفظك. والله لا حشمت ما نهضر معاكم، سامحوا لي خاوتي. خويا مرحبا بك، راك في live ك وسط خوتك. الله يسلمك، ربي يعزك خويا والله يحفظك. كاينه غير واحد النقطة بغيت نقول لك عليها يونس خويا. تفضل خويا. كاين واحد الجبل من جهة تلمسان سموه تيريري ولا كيما كتيرا، جبل ما بيننا وما بين المغرب. ها؟ كاين اللي راك تقصد تيرني، كاين تيرني وكاين جبل عصفور اللي بيناتنا. لا، جبل تيرني هذاك اللي يفصل ما بيننا وما بين المغرب. هذاك يونس خويا المخزن راه يستعمل واحد الحيلة، بالك ما على بالهمش خاوتنا هنا وما على بالهمش بالك بزاف ناس، راه يستعمل الدرون يدخل بها الزطله من تما في الليل، يستعمل الوقت تاع الضباب. الا بغيت ربي ولادته خويا دير نداء للدولة، دير اجهزة تاع التشويش على درون. رانا درنا راك درنا نداء مباشرة من خلال ال live، اذا كاش مخوتنا راهم يسمعوا فينا وراه ال live مسجل كما قال لك. الا بغيت ربي درنا النداء هذه، شوف راه عندهم هذه النقطة راه كلهم يدخلوا بها. ودوك نقول لك حنا عندنا الجيش في الحدود، بصح الله غالب عليهم مساكين كي شغل راهم يفوتوها في وقت تاع الضباب، المساكين يقعد يتيري في السماء ما يقدرش يشوفها. راك فاهمني ما فاهمني؟ كانوا يستعملوا الدرون هذه وحتى الاعلام نشر عليها، وبالمناسبة ترفد 900 غرام ما لاحقاش كيلو، كانت مديرونجيتها. ما مشيتوش بصراحة، كاين اخر ما مشيتوش. يونس دروك البق ما راش يزود. المهم احنا نزيدوا نزيروا، احنا مهم انا اللي قلتها لخويا هذه normalement تشويش. وكاينه نقطة واحدة اخرى ثاني اللي راهي في قلبي حاب نقولها، الكاميرات اللي راهي تستعمل فيهم الدولة في وسط la ville هذوك رانا خايفين منهم، لازم تكون اجهزة متطورة ولازم نحصنوهم هذوك الكاميرات. صح، الا تفهمني ولا انا غلط، انا غلط، انا انتم خاوتي. صح، هذه ايران باش اخترقوها في الضربة التالية بالكاميرا، يجب نحصنوها الدولة، لازم نحصنوا ونزيدوا نحصنوا، لاخاطش الاعداء من كل الجهات. عندنا عيد تونس اللي راهي اختنا، وسمحونا الا بغيتوا ربي على كاش حاجة ولا. الله يعطيك الخير. لا خويا بارك الله فيك، عادي. انا هذه اللي كنت باغي نطلع ونقولها لخويا. وعندنا رحت وعندنا جيش، عندنا جيش الله يبارك ما شاء الله، وعندنا في الحدود، بصح قال لك الله غالب، قال لك في ضربه تاع ضباب، قال لك نقعد نتيري في السماء ما نقدرش نشوفها. صح. ماذا بها الدولة تاعنا ان شاء الله بربي درنا اجهزة متطورة عند الحدود. دانيال راني جبت لك الرقم ديال الكولونير. ما تهضرش الوجدي في ال privé، في ال privé. الوجدي ركز يا اخو، ركز. يونس راهم هنا يتفرجوا الفروخه. معليش ما غاديش نعطي الاسم، بصح هو كولونير، هو كولونير. بعث لي ما تخش تعمل، ما تخش تعمل، ما تخش تعمل، بعث لي غادي نصيفطها لك دروك. هيا راه زيفت لي وكتب لي تما تاعك. خاوتي تحياتنا لكم جميعا، ويونس رانا معاك، رانا معاك في الفيسبوك في التيك توك، وعندك جمهور كبير في الفيسبوك ليكن في بالك. والله الجمهور جميع واحد راه يتابعنا. ماشي هذه 1700 تاعك، لا انت عندك في الفيسبوك اكثر. والله يا الفيديوهات الله يلحق ملايين. والله الا كاع خوتي ونتشرف بك. وكاع رانا معاك يونس، كاع رانا معاك، رانا معاك في اي وقت خويا، في السراء في الضراء وين ما تحتاجنا خويا. وتحية للجماعة كاع اللي راهي مدار، كاع الجماعة رانا معاكم خاوتنا، وربي يقدركم وربي يجازيكم. وهذا عمل الشباب راكم تخدموا فيه خاوتي، وربي يخليكم وسمحونا. وليلة سعيدة. شكرا خويا الغالي، تحياتي. راني تحت الكبس معاكم. شكرا. شوف دانيال، حنايا هو جا صاحبك الخراي، انا ما كانش يبغي يطلع عندي واليوم فسته داير les demandes. شوف هذيك التسعة حنا بعد في الخاص، بعد في الخاص، بعد في الخاص. واخا d'accord. شوف انا بغيت نوضح غير واحد الحاجة هنا، غادي نعرفوا الفرق. غادي نقولوا له انت كولونير قبضنا الابن ديالك على المخدرات، نهضر معاه، خلوني انا نهضر معاه. دبر راسك واش تقول له. نصيفط الاسم ديالو، كي غادي نهضر معاه انا نطلق عاد الاسم ديالو. حميد بديت نشك في الوجد يا ودي، ما والو، كنا نخدموا التهريب انا وياه. ابو سماحة كان مشبعنا، كان يجيب لنا اللوبيا والعدس. دانيال، دانيال، انا ما غاديش نحط الاسم ديالها حتى نهضر معاه ونسميه. غير يدوز ايوا هذه المكالمة. هي. شمسوني بعث لك، اهبط اهبط عاود طلع شمسي. ايوا OK. صح. حيتاش علاش حنا ولاد الشعب دائما يحقرون، وغادي نشوفوا منين تجي من الطريقة ديال الابن ديالو، نشوفوا كيفاش ردة الفعل ديالو كي دايرة. كتبت في ال commentaire راني سكانيت ودرت، شوف سكاني ولا ما تسكانيش، انني نهضر لك مع حتى تبرقيقتك ما توصلش عندهم، يخصك شهر باش توصل عند تبرقيق لهادو اللي راني نصوني لهم انا. توحشنا حصة التبليغ يونس ودانيال. حتى هاد الحصة هذه شابة. اصلا هادو اللي راه يبرقق لهم يخدموا المخدرات، يجيبوا يهربوا البشر. شمسو ما عاودش رجع. راه الزوج خوتي، نخليو الغدوة إن شاء الله ونديرو الحصة directe مع الحموشي، ومع بعد ما نكملو الموضوع تاع الله. ها هو جا شمسو. هيا نسيو هذه، لا ما كاش نخليو الغدوة إن شاء الله. شمسو. خويا هاني احنا نتكلم. صبرت شو نطلع الوجدي، اصبر. وجدي طلع. 3 أقل 20. طلع الوجدي، طلعني درت لك inviter. راه عندي غير problème ديال ال connexion، غدوه نخلص connexion ان شاء الله ونهضر à l'aise. صبرت شو غادي يعيط لي. نكلم. الو. نكلم. اكلم صوني. يا OK. الو الو. Oui السلام عليكم. قدور كولونير هذا؟ لا الجنرال هذا. نعم؟ معليش مرحبا. واش اقدور الكولونير ديال المخازنيه نتاع بني وكيل؟ الو. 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 واو واش راك تسمعني؟ بارك الله فيك. راه عطاني الرقم ديالك، عطاه لي حسن بوكريط sécurité ديال بني وكيل نتاع القشله. اييه مرحبا. بارك الله فيك. غير بالنسبة لواحد القضية، انا تابع للشرطة نتاع البحث نتاع la BAG، لقينا الابن ديالك راه عنده المخدرات، كيفاش نديرو دابا؟ كيفاش؟ لقينا الابن ديالك فوق الموتور اللي عنده لقيناه بالمخدرات، ودابا هرب، راه تما في السكنة العسكرية، ورحنا حاجزين المخدرات. دابا شنو غادي نديرو؟ واش ندفعوا قضية ال gendarme ولا شنو غادي نديرو؟ مازال ما فهمتش هذا الموضوع اللي كتقول اخويا. ما فهمتيش الموضوع؟ لا. قلت ليك الابن ديالك كان في la fac العشية ولقيناه بالمخدرات وهرب وخلانا نص بلاكه ديال الحشيش وقابضينه les فيديوهات، ودابا رحنا للمحضر ما بغيناش نعمروه، صونينا لك نتايا، صونينا ال gendarme، وال gendarme عطاونا الرقم ديال ادارة ال sécurité حسن بوكريت، وبوكريت عطانا الرقم ديالك، قال لك اتصل معاه مباشرة. دابا شنو غادي نديرو سي اقدون؟ واش تجي تقدر تجي لعندنا الكوميساريه الجديدة؟ نجي عندكم؟ اجي عندنا الكوميساريه الجديدة وسول على البيرو 22 مكافحة المخدرات. طلع عندي انا زكريا الشيف ديال la BAG. نعم وسمعتيني يا سي قدور؟ اييه. فين هو الولد ديالك دابا؟ راه تما؟ الو نعم. دابا شوف سمعني يا سي قدور، حنا ما بغيناش نعمروا المحضر، دابا حنا درنا واحد الخلل وبغيتك انت تجي لعندنا ونشوفوا كيفاش نسلكوا هاد الامور. واش تقدر تجي عندنا دابا؟ لا شنو دار؟ شنو دار؟ قول لي شنو دار؟ لقينا عنده البلاكه ديال الحشيش وضرب واحد يمكن كان مصاحب معاها واحد السيدة في la fac، وراه خدا لها التليفون ديالها، ودابا هي عطاتنا التصاور ديالو معرفة عليه. علاش قلت لك تجي لعندنا احسن كاع، حيت الا فوتنا القضية ال gendarme راك عارف ما بغيناش نوصلوا شي امور ماشي هي هذيك، من احسن نخليوها غير هنايا في ال civil بلا ما نطلعوها ال gendarme. الو الو وسي قدور، واش بعدا انت سي قدور الكولونير بعدا؟ نعم. واش انت اقدور؟ ماشي اقدور. ماشي، ما بقيتيش اقدور، ما بقيتيش كولونير. ما بقيتش كولونير. ودابا واش تجي لعندنا ولا نجيو لعندك؟ واش اقدور راني عارفك راك مضرب شوية كارو، راك كامي شي جوان. اصلا دخلت معايا انت في هاد الحيثيات. نعم دخلتي معايا في هاد الحيثيات كدير شي جوان. دخلت معاك حيت راني عارفك كتكمي وعارف بزاف على الصوالح عليك، تلاقينا في ال terrain في الصداد وخدمنا وتلاقينا وتقهوينا، وقيلا ما عرفتينيش. ماشي معايا في الحيثيات دايا. نعم واش عرفتيني بعدا؟ سي اقدور وقيلا راك مكثر الجوانات ما عرفتينيش. نعم وسي اقدور نوض دير لهم l'appel في القشله دروك، نوض دابا. دابا دير لهم l'appel وفتشهم. ام حيتاش 4 ديال المخازنيه راهم هاربين لك مع الصور تاع السكنة ديال السكنة نتاع ال FA. راهم الدراري من 34 الكوبانيه 34. نعم هذا فهمت. قدر راك ضارب جوينة ما مسوقش كاع اللي بغى يدوز ولا يهرب ولا. ما كنسمعكش. وما كنسمعكش السي قدور. كنسمعك. ملي كتسمعني مزيان انا بغيت نقول لك واحد الحاجة، انا مسجلك على فيديوهات ديال المخدرات وغادي نرميهم في مواصل اجتماعية، غادي نصيفطها لواحد اليوتيوبرز وغادي يحط لك الفيديوهات ديالك ديال المخدرات. اش بان لك السي قدور؟ الفيديوهات غادي نصيفطهم لبوسماحه la chaîne ديال الجزائر وغينشرهم. اش بان لك؟ ديالي انا؟ ديالك نتايا واه، ولا بغيت نصيفطهم l'inspection نصيفطهم ماشي مشكل. علاش كديروا خيانة الوطن وانتم مسؤولين؟ بالعكس. لا ماشي بالعكس، نتوما شفاره نتوما، وانا خديت لك فيديو في المستوى، والمخازنيه اللي معاك كتخدم معاهم ديال الحدود كاع معترفين. دابا انا باش غنقدمك دابا بالخيانة الخيانة الوطنية ولا بشنو بغيت نخدم؟ باش غادي نصيفطك دابا؟ معليش تقدر تعطيني 20 مليون طرنجه انا وياك نسيبريمي les فيديوهات؟ لا. عندك 100 مليون. شحال؟ والله تستاهل. تعطيني 100 مليون. C'est على حساب هاد à propos de cette communication avec moi أخي العزيز، والله تستاهل. صافي تقدر تعطيني 100 مليون دابا؟ راني دابا نطفي التليفون. دابا. نعم نقدروا نتلاقاو انا وياك. واخا نقدروا نتلاقاو حدا الباب ديال القشله ديال العسكر اللي حدا الخن حدا الباطيمات. راك motorisé؟ نعم. واش motorisé ولا non motorisé؟ واش راني autorisé؟ ماشي autorisé، راه كاينه autorisé هي الرخصة، l'autorisation. راك motorisé يعني واش عندك سيارة ولا عندك شي دراجة نارية ولا دراجة؟ لا عندي، لا عندي طوموبيل civile انايا ماشي مشكل. يلا عاد دابا شوية خرجت من القشله ديال الجيني، راني حدا الباب ديال قريب للباب ديال الباطمه، تقدر تجي عندي دابا؟ باطمه. نعم تجي عندي. طفيت في هذاك الراديو، واش تقدر تجي عندي؟ سي قدور واش نتلاقاو دابا؟ نتلاقاو حدا. شوف انا ما نقدرش لحقاش الضو ديالي يضرب في القشله، الا جيت غادي يعرفوني الدراري اللي في الباب. روح نتلاقاو غير حدا اللونجمو ديال الباطيمات. جي عندي دروك؟ ديال الباطيمات اللي en face القشله اللي اليمين. نوض غسل وجهك بعدا، راك مكيف راك شابع جوانات. نوض غسل وجهك، نوض. ما عرفتيش كاع الشباك راه قطعوه ليه في الناظور اصاحبي، انت ما جايب خبر ناعس ما مسوقش كاع. مالو الشباك ما عرفتيش مالو؟ الناس كتهرب من الجوع ومن الفقر وانت يا ناعس على ودنيك. هادو هما التعليمات اللي عاطينك من l'inspection، عاطينك غير ترقد. بالعكس ديما فايق. نعم كنرقد. كترقد؟ ملي كترقد علاش ما عندكمش ال foyer في القشله فيه حتى البطاطا ما لاقي ما تاكل وتشرب، تخرجوا الموالي الكروي تشريو؟ علاش ما طالبتوش بال foyer؟ الله اعلم. كيفاش الله اعلم؟ علاش العسكر عندهم ال foyer وانتم ما عندكمش ال foyer؟ علاش ما عندكمش الحقوق ولا قلعوا لكم الصفة الضبطيه؟ بالعكس. دابا انت ككولونيل وكتشرف راسك كولونيل، علاش ما عندك الصفة الضبطيه؟ ما تقدرش تخرج حتى بيسكليت من ال fourrière، ما عندكش الحق، وعندك الحق تحقر غير ولاد الشعب. أوه. اقصد خويا عندك والو. نعم، لا ماشي عندي واعر، انا كنهضر معاك. انا درت الخلل من فوسط القشله، مثلا بحال هذوك البرقاقه اللي عندك نتاع حسن بوكريت، نتاع هذاك الكحل هذاك نتاع ال sécurité، هذوك البرقاقه اللي حطهم نتا في الباب نتاع ال chef de groupe نتاع 30 34، هادو كاع يبيعوا الماتش، هادو كاع يخدموا، كاع شاد عليهم فيديوهات، كاع متاجرين مخدرات، والكبونيه اللي صيفطها الناظور. الله يخلصهم. نعم. الله لا يخلصهم اخويا. ما سمعتكش مزيان، فقتي دابا؟ لا مازال ناعس. مازال ناعس، خليك ناعس وخلي الناس تموت وتهرب مع السلك وانت شبع جوانات، وملهي عاوتاني ولهيها عاوتاني في طنجة يدخلنا القور بابور ديال المثليين وانت ناعس مع كرك. نعم. هذاك كيعرف السلك عطية فرقة حصة تحسيسية، هي فرقة عادية. طريقة عادية. بغيت نسولك سي أقدون، سي أقدون، اطفي خويا واحد دقيقة نفوت واحد، راك تسمعني أقدون؟ قول لي علاش كتصيفطوا ال bataillon complet فيه قريب شي 60 مخزني ولا 70 مخزني، كتصيفطوا للحدود وكتصيفط للتيرانات، علاش كتخلي في وسط السكنة العسكرية النساء؟ والنساء راه عندكم هاد الخطرة كانت عندكم خيانة زوجيه نتاع امراة، علاش ما قدمتوهاش لل gendarmes؟ علاش شي يغتصب شي فوق؟ علاش كتصيفطوا مساكين يخدموا مثلا وانتم تمشيو تدوروا على نساهم؟ علاش؟ والله الخيانة الزوجية ما نقدرش على قتلها خويا، سمح لي. لا كاينه في القشله، كاينه وكاينه في الباطيمات، وكانت اكبر دعاره قبل ما تهدموه وتبنيوه تما، تبنيو هذوك العمارات كان لي اغتصاب، كان علاش كدرقوا هذا الشيء؟ انا ديك الوقيته ما كنتش اخويا. شكون كان؟ كان المخنتر، كولونيل المخنتر قبلك اللي صيفطوه المكناس. كنت كنت هذاك. لا انا كنعرفو مزيان، حتى هو متاجر مخدرات. نعم كاع كيتاجروا المخدرات، كاين مخنتر، كيتغزاز، كاين تاع الدور، كاع كيتاجر. وكاين information. نعم هو ما كيتاجر المخدرات، وقت هو اللي كيتاجر المخدرات. شوف انا بالنسبة لواحد الحاجة، الا قلت لك راك في وسط واحد ال live نتاع الاستاذ بوسماحة وكل شيء كيسمع فيك بنهاد التصريحات، شنو تقول؟ مرحبا. مرحبا. ايوا ها هو يهضر معاك، تفضل اخويا سي بوسماحة. هادو هما les colonels ديالنا خلال الاختراق، وهذاك الشيء المعلومات اللي بغيتو توصلهم وصلناهم. تفضل ها هو يهضر معاك. مرحبا الشريف، الكولونيل قدور، على سلامتك. والكولونيل قدور أتسمعني؟ اهدر، واش بيك بلعت لسانك ولا اهدر؟ تقعد هنا على البراسه نتاعك انت والملك، تقعد. نعم تقعد ديال المثلي، تاع السفينة نتاع المثليين في طنجه وانت راقد. خلاص. نوض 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 المولينيكس. السفينة ديال المثليين. دابا ديمارات من طنجه وانت راقد شابع جوانات وشابع ماحيه يا الكولونيل. ايوا. تقعد. كونز. تقعد ينعل الراس نتاعك بيك بالملك. كاع خصنا بوريضه دابا. يا تقعد الله ينعل الراس تاعك انت والملك، راني نهضر معاك. راه يهضر سد في روحك. راه يهضر معاك السي، راه يهضر معاك السي الجنرال جبران، هضر معاه. دوزو دوزو. راك تسمع؟ هو اللي راه هز كيهضر السروال معاك. تاعك ومشي. الو هز السلام السروال عليكم. تاعك ومشي. الو السلام عليكم. دوزو الكور. يا جبران خاي الله يعمر له الدار. يا الله يدخلوا دروك علينا الجزائريين يحويونا، يا الله وانت ناعس. شوف انا نقول شوف كاين ناس حق grâce à lui j'ai accédé grade lieutenant colonel، j'étais à Ifrane. ما شوف تهضرش. شوف، اصبر الوجدي، اصبر. الشلحه ما تهضرش، ما تدوش بالشلحه. اصبر صبر صبر، اسمعني يا سي اقدور، راه يهضر معاك الجنرال من l'inspection. السي اقدور تكلم معاه، هو يسمع لك ما دوزو دوزو، مرحبا. الو الو. الو. وهاد الخروقات اللي راه صاريه عندنا ضحكوا فينا الجزائريين. يلا دوي ودوي الشريف. الشريف وانسى كيفاش دوي الشريف شنو؟ وحنا الشرفة، انت اللي ماشي شريف. راه غادي نكتبوا فيك ب l'inspection غدا الصباح، غادي تقلع هذاك ال tenue تخرج تقود من هذيك البلاصة اللي راك ناعس فيها. غدا غيهبط عليك ال message. يلا لمك شبع ماحيه وناعس، ناعس مع كرك. الجزائريين يدخلوا لينا يحويونا وانت ناعس. يلا دوي. انبح، هز السروال تاعك ودوي. هضر لي نحرق الراس كادر. اهضر قدور، الله ينعل تاعك بيك بهذاك الملك محمد السادس، حاشا اسم محمد. انبح الله ينعل تاعك، راك في live جزائري راني نتكلم معاك. دوي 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 يا مسخوط الوالدين، دوي الله ينعل بو تاعك دوي. راني نتفرج فيك 1800 واحد. الكولونير، كولونير تاع الكاغط، اجهزة الامنية نتاع الشعر نتاع الدعاره والبيدوفيليا، شابع ماحيه وراقد وطاقين علينا. بيغاسيس بسمع قال لك بيغاسيس. ايوا شتو الخوت، شتو الخوت، على جريتو مورانا بمكبر الصوت، شتو الخوت ها. اكوبي يرس لا يرقد. انبح الله ينعل تاعك، انبح ولا نكوبيو عليك. انبح يا مانيش سمعك مليح. رطبت لك، عطيت المعلومات نتاع السكنة ديالك وحشاه لك بوتسمعها فازلين انت لداخل بصحتك. يلا دوي لامك، راك مع سيادك الجزائريين. يلا لامك، يلا هي في live. افوت للمراة تاعك، فوت للمراة تاعك. وكولونيل اقدور فوت لي المراة تاعك، فوت لي الزوجة نتاعك. راه شابع شيره، راه شابع شيره، ما راش كاع عارف واش راه يدير. ما راش في الدار بالك. فوت لي الزوجة راني نهضر معاك. فوتي الزوجة ديالك انت بعدا نهضر معاك. فوت لي الزوجة ديالك، راك شارب وناعس. فوت لي الزوجة ديالك، حسبني اماراتي، احسبني من الامارات ولا من الخليجيين على البورصة نتاعك. فوت لي الزوجة. اسولو علاش القصر ديال السواعده راه يصف فيه هذوك المخانزيه، دائما يحط 4 تما يعسوا الدعاره. اسكران مور. بارد قلب، والله بارد قلب. هذا كولونيل هذا اللي حرق الروح. الى انتوما من غدوه تاكلين عليه. دانيال، شتو الخوت علاش جريتو مورانا بهذاك مكبر الصوت؟ شتو؟ شمسو coupé عليه، مشيني كمال 3 تاع الليل. يعطيك الصحة خويا شمسو، يعطيك الصحة خويا المجدي. خويا شمسو، الله شكرا يعطيك الخير. جزيلا. شوف، حنا دانيال خويا وبوسماحه. ولا خير خالتي. حنا بغينا نوضحوا باللي نقدروا نجيبوا التصاور نتاعكم في الكباريات، كي الحموشي كي الاخرين. حنا عندنا واحد الناس اللي يخدموا معاهم، نكشفوا لكم كاع الواقع. انا ما نهضرش بالاعلام، انا نجيب لك مرتك تضرب في الكباري. فرخ خوتنا راه. هذه الاولى بوسماحه، هذه الاولى ومازال مازال، هذه الاولى ومازال. لا، الحموشي غادي ندير له live عالمي. الحموشي ان شاء الله نكبر به، يستاهل الحموشي، ندير له live spécial ليه. الكولونيل اقدور، غير ختمنا بك ال live هكا، درنا بك تكسيره كما قال لك خويا شمسو. تحية كبيرة لك، الله يعطيك الخير خويا. يعطيكم الصحة. بارك الله فيك خويا الغالي. خويا الوجدي صالح الوجدي، تحياتي لك خويا ياسين. خوتنا في التعليقات كل واحد باسمه، ربي يحفظكم. تحية لك السي بوسماحه، الله، شكرا طيب. الله يحفظك سي بوسماحه، دانيال، كاع الخوت. الوجدي، الله يعطيك الخير. الله يكبر بكم، الله يحفظكم. ربي يحفظك خويا. بوسماحة. صالح. بوسماحة، ربي يحفظك. دانيال، ربي يحفظك. وشوف، اي حاجة رحنا هنايا. يعطيك الصحة الوجدي. اقول لهم يديروا abonner، يديروا abonner باش نطلعوا. رايان، الاستاذ رايان، مش استاذ رايان، الله يحفظكم. طلعوا خونا رايان نسلموا عليه ونغلقوا البث. مازال حموشي، مازال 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 حموشي، مازال مازال. ريان، على السلامة اخويا العزيز. رايان. خويا ريان، على سلامتك. يا خوتي، قتلتوني خويا. يا سي ريان. واش بعد ضحك اخويا، والله الا انتم خطار وحق الله العظيم، الوجدي والشمس ودانيال وكلكم، والله الا. عجبتك الخدمه؟ عجبتك الخدمة ريان، عجبتك؟ يا خويا، راه انتم مخابرات، انتم مخابرات. كي داير السي مازال ريان، لاباس عليك؟ حموشي، مازال. ربي مازال. يحفظكم خوتي العزيز، ربي يحفظكم والله. تحياتي لكم كاملين والله يكبر يكبر بك سي بكم. ريان. الله يعطيك. وضحكتونا، عرفتي، يلا كان بوسماحه غادي يقطع ال live هو يشد يعني هو يشد لكم هذا القدور. واش شحال شبع الضحك يا خويا، والله العظيم. نتمنى ان شاء الله شي نمره جديده. لا لا. غدوه ان شاء الله مع الحموشي. ريان. الحلقة الثانيه. شوف. اسمع ريان، اقسم بالله العلي العظيم غير كولونيل، اقسم بالله. يا خويا يا خويا، السي والله لا. عرفتي راه خابط وعيت نكتب له هز سروالك روح، هز سروالك هز، راه فضيحه. هذيك مكالمة هو ما كاش يشوف، عيطنا له في الرقم الشخصي تاعه. الاخ اللي طلعنا معاه، انا ما قدرتش نعيط بالرقم تاعي، طلعنا الاخ شمسو عيط له بالرقم مباشره، كان يصوني هنايا الاخوة يسمعوا ورفد علينا. راه هادي شي نص ساعة وانا كنتسنى، كنقول المحاولة الاولى فشلات، الثانيه، الثالثه. هما كانوا شوف، هنا عندكم الشكا كاين هنا، كاين البابون لك الشكان، كانوا كيوصلوا الرساله، كانوا كيقول لهم ودي راك عيطوا لك، ولكن كانت حيله واعرة من شمس والله. وجدي، ما عندي ما نقول لك، شوف انت صراحة انت ما مصيبه، انت تخممش. داهيه، عرفتي، جبد له ولده والموتور وصاحبته في la fac وبلاكه الحشيش. عرف يجبدوا بالحكايه. شوف، مازال عند، شوف، مازال عند خونا بوسماحه، غادي نعرضوا الفيديوهات ديالهم على المخدرات في ال live. لا، هو شوف يا وجدي، انا دهشت انك انت كنت كتهدد فيه، الفيديو مقود وما قدرش يكوبي عليك. ما يقدرش يكوبي حيتاش كاين هذاك la vidéo. خطر الصح، خطر الصح ريان، خطر الصح. يا ربي، يا لطيف يا لطيف على حريره يا خويا. هادو هما الامن، هادو هما الجهاز الامني اللي غيحمي المروك، هما هادو. يا طز يا طز يا طز يا طز، خلات علينا. غدا غتبقى غير غدا غتبقى الرباط ومراكش هما اللي غيبقاو، حتى فاش غتمشي. ريان، ملي كيخصو الحشيش كيدير المخازنيه، كيدير لهم contre l'appel وكيفتشهم وكيهز لهم الحشيش ويمشي يتكي. هذا هو الكولونيل. راك هضرتي معاه على التعدد ديال المخزن وعلى حاله الاغتصاب اللي وقع. وبدا كيقول لك دخلتي معايا في الحيتيات. والخيانة، الخيانة ريان، والخيانة. الخيانة الخيانة الخيانة، لا حول ولا واش غنقول لكم اخوتي، والله لا شوف ها برافو ديالكم، ها والله هذا برافو. الله يعطيك الخير. الله يكبر بك. عرفتي راه عرفتي هذا راه live عالمي، هذا راه غيتحط غدا في اليوتيوب، راه غادي يهضروا عليه الصحف. سجلوا له الاخوة، راه متواجدين هنا، غدوه يستيكيوه في الفيسبوك في اليوتيوب، غادي يعجبوا به. اختراق امني للمخزن. حتى انت ريان معلي لنا راسنا، حتى انت الله يجرب. لا اخويا، انتم في انتم مصيبة انتم. ريان اسمعني، دابا هما بقاو علينا بوريطه بوريطه بوريطه، غادي نوريكم بوريطه، غادي نبورطكم هذا العام، هذا العام نقلع لكم السروال. والله لا عرفتي راه كنخمم كنقول مع راسي هادو TikToker ناس يعني على قد الحال وقدروا يوصلوا لهادو، ايوا فينا وصلنا بي ومنار الخريطي. رانا واصلين اكثر ريان، رانا واصلين اكثر، رانا واصلين اكثر، هذا غير الاول. هذا انت بالذات، انت بالذات المقدمة. شوف انت بالذات دانيال ما تهضرش، كنتي في المروك، مشيتي للمروك جالس كتسب في الراس تاعك وتقول لي احنا، انت مشيتي للمروك اصاحبي، انت مشيتي لجمع حسان وال drapeau ديال اليوطي وراك وكتقول لي لا انت ما تهضرش، انت صافي تقبتيها، انت تقبتيها. تحياتي والله، ليلة سعيدة والله يحفظكم كاملين، مازال ربي يحفظكم. الله يكبر بك ريان. خوتنا وصلنا لنهاية البث، تحية كبيرة لكم وزاد شرفنا، سعيدة لكم. الله يعطيك الصحة، ربي يحفظك دانيال اخويا، شكرا بزاف. السي بوسماحة، الاخ دانيال الله يحفظكم. ربي يحفظكم خوتنا. الله يعطيكم الصحة يا دانيال، تحية كبيرة لك الوجدي. الله يحفظك خويا. اللي بارك الله فيكم الزعماء، خوتنا اللي شاركتونا البث هذا الله يعطيكم الخير. جيش المكبسين تحية كبيرة لكم. خوتنا في التعليقات كل واحد باسمه، خوتنا الداعمين جميع واحد راه يسهر على انجاح هذا البث هذا، تحية كبيرة ليه.